السلام عليكم حبايبي، السلام عليكم خوتي، السلام عليكم ولادي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. نبداو. أنا فاطمة الزهراء جيتكم ثاني بوصفة اللي هو أوراق المشيمشة أو الزعرور. أوراق المشيمشة أو الزعرور، تفهموا تعرفوا الزعرور أو المشيمشة. هذو الوراق اللي عنده لا دياري، اللي عنده الإسهال، اللي بغا صغار ولا كبار، ماشي لي بيبي نو. قلت لكم من جيت 5 للفوق، من ديروا لهم سواء تحبوا ديروا 3 ورقات في لتر تاع مغليه وتحطوهم فيها ينقعوا مده ساعتين ويشربوا 3 كيسان في النهار. كيما الذري الصغير يشرب 2 كيسان والكبير يشرب 3 كيسان للاسهال الحاد. كاين عندهم الاسهال المزمن، ولا هادو هما. ولا تحبوا هادو هكذا تفدوا الورقه وتقطعوها هكذا، تقطعوها هكذا، ولا تقطعوها 10 قرصات من هادو، 10 قرصات من ورقات هادو في 2 كيسان تاع ما كبار يغلو. ولا هادو في 10 في 2 كيسان ما كبار يغلو. الغليه الاولى غير يغلو، طفوا النار وخلوه مغطي بهالفوائد تاعو ما يخرجوش. من بعد عبر ما يبرد تشربوا. اللي عنده الاسهال، اللي عنده الاسهال الحاد المزمن، ما عنده ما اون فاسون زعي الاسهال، راهو مليح لي بزاف. فوالا وخاوتي، وان شاء الله تكونوا فهمتوا. الورق تاع الزعرور او المشمش مشيمشه، ماهوش المشيمشه او الزعرور. راكم تفهموا من ورق الزعرور، هادو راهم مليح الاسهال. ديروا في راسكم مليح بزاف. مدري صغار او مدري اونفان من 10 سنين ما تجيهم لا دياغي وتجيهم يولوا في حاله، هذا راه مليح ليها رافور. المهم خاوتي شنو نقول لكم، نظن انكم فهمتوني. بقاو على خير الى فيديو القادم ان شاء الله. وديروا نابوني جيم بارتاج سيل تو بلاي. هذا ما نقول لكم حنوناتي. وان شاء الله الفيديو الماجي ان شاء الله القادم ان شاء الله ندير لكم اشياء اكثر من هذا، احسن من هذا ان شاء الله. وبقاو على خير.